عن طريق جهاز الخدمة الذاتية في STC تقدر اليوم تأسس رقم آليا بشكل كامل. الجهاز تصميمه الجديد، تدخل على خدمات الشرايح، بعد كذا تروح إلى شريحة جديدة للحصول أسرع طريقة للحصول على رقم جديد. بعد كذا تحدد إيش تبغى بالضبط، شريحة مكالمات أو إنترنت. إذا قلنا شريحة مكالمات بعدين تحدد تبغى مفوتر أو سوا، تضغط على رقم مفوتر. بعد كذا يجيك الباقات اللي موجودة في STC. إذا قلنا مثلا باقة 50 تجيك صفحة الشروط والأحكام، تقدر تقراها بشكل كامل موجودة هنا. بعدين تضغط على أقبل، تحط رقم الهوية عندك في الجهاز. بعدين إذا حبيت تحط هنا رقم التواصل معك اختياري هذا، تضغط تالي. بعد كذا تطلع لك مجموعة أرقام، تختار أنت واحد منها، بعدين تضغط التالي. بعدين يقول لك طبقا لمتطلبات هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات سنقوم بمطابقة بصمتك مع مركز المعلومات الوطني. تضغط التالي. بعدين تختار أي إصبع تبغى، يدك اليمين أو يدك اليسار. تختار مثلا إصبع يدك اليمين. بعد كذا يقول لك ضع إصبعك على بصمة جهاز البصمة. على طول تم ربط البصمة. تاخذ وقت بس تسجيل الشريحة. بعدين يقول لك خذ الشريحة من المنفذ رقم 2 اللي هو عندك هنا، المنفذ رقم 2. تاخذ الشريحة كذا خلال تقريبا دقيقتين أسست رقم وأخذت الشريحة بشكل كامل عن طريق جهاز الخدمة الذاتية. وتقدر تطبع العقد، تاخذ نسخة منه إذا حبيت، وتاخذ معك